واش عارفين باللي كاين un pays في l'Europe musulman، عنده la nature magnifique، رخيص بزاف وكان colonisé من la Turquie؟ وهذا الشيء اللي غادي تكتشفوا معنا في هذا l'épisode من la série ديالنا ديال ال van life. donc مرحبا بكم في la Bosnie وبالضبط في موستار. و pour الناس اللي ما كيعرفوناش، حنايا شيماء وامين، وقررنا نديرو لكم une série de vlogs على le road trip ديالنا en camping-car في la Croatie، la Bosnie et Monténégro. وهاد الصباح هذا فقنا بكري حيت غنعيشوا وحده من اهم les étapes في ال voyage ديالنا. اول حاجة غنتيستيوها هي هاد الكافي هذا. قهوة الدار. قهوة ديال الدار والله. واش ندير الحليب ولا لا؟ بلاش. لا، انا ما نديرلوش الحليب. وبما ان il est interdit de se garer بال van في ال centre-ville، شفنا مع le gérant ديال ال camping اللي غيهضر مع واحد من عائلته باش يوصلنا حتى للمدينه. We will give you a time, but I will call you also to confirm. Okay. Thank you، have a nice day. مسكين قالك ما كيهضرش، هو اصلا anglais. هذا كامل دابا راه le camping ديالهم، c'est une famille دايرين هادشي. Dobro voziš. المهم درت maximum ديالي وتقاتلت مع ChatGPT باش نقدر نهضر مع الشيفور ونقولوا له البلاصة والوقت فوقاش غادي يرجع مورانا le soir. نقول له نحاول zvaću te kasnije da potvrdimo vrijeme. صافي نجحت، يلا. بابا علي كيف ما فهمت حتى حاجه. فهمت ولا؟ وهذا جالس كيتهجى عليه ب ChatGPT. انا فهميني وانا كنوجد الامتحان. كما انا جالسة كنحط لكم des stories. والله تفهم. هو جالس تيقول لي والله غنتعلم هذه الجمله، فهمني باش تعلم جملة واحدة. وفهمني السيد. en tout cas انا واعر. commentaire قولوا لي l'accent، الا كان شي bosniaque غير اسمح لي، راه خربقت لكم اللغة زعما ديالكم. bosniaque غادي يتفرج لك انت في الله اعلم. غير دخلنا للمدينة لقينا راسنا في واحد الشارع عامر ب les boutiques، و bien sûr شيماء فوقاش ما شافت شي حاجة خصها توقف باش تشريها. بوسنا ماشي بحال l'Europe، Croatie ولا شي حاجة اخرى، خصكم تخرجوا الفلوس ديالهم. صافي عي شيماء خرجت لنا واحد 100 اورو ديالهم اللي هي هي 200 مارك. شوف الفلوس 200 ديالهم مارك. كي دايرة. الفلوس ديالهم واعرين واعرين والله. وبما ان الشمس كتضرب بزاف والوقت ديال الماكله، خديت quelques minutes وفتشت على شي restaurant باش انا وشيماء نجلسوا ناكلو، وقلت لها خلي ال shopping حتى l'après. نو غير ندخل تحيد الشميشه تاعي عاوتاني شويه، وعاد après غنديرو un petit tour في هاد la ville. انا حاسه تقداو هادشي واعر، حاس بك تي انا تمرمدني. شوف شوف شوف، علاش ما عجبنيش هادشي؟ شوف، انا هادشي كامل راه غنرجعو غندورو حانوت بحانوت. عرفتي شنو كيتسناك؟ كيتسناني تمارا، عرفتي خصني جوج القهوات. 10 تاع 10 نشريهم لك. دقيقة دابا behind the scenes. Ça m'a pris une seconde باش نلقاه. J'ai tapé juste restaurant ancien موستار، الاول اللي خرج لي كليكيت عليه، ها حنا فيه. سهلة، حنا هكذا les hommes كنحمقوش راسنا بزاف. زعما بغيتي تقول ان داكشي كامل اللي على كنديرو هادشي أنا باش ما يساهل شفتش وانا أصلاً. عندي 40 عام. صراحة je pense هاد la ville غتكون parmi mes préférées في les voyages ديالي كاملين. Thank you. في هاد le vlog غادي نتيستيو que des spécialités locales ديالهم، donc الماكلة 100% غتكون ديال la Bosnie، comme ça حنا حتى حنا on sort un peu de notre zone de confort ونكتشفوا الماكلة ديالهم. صافي شيماء غتشري وانا غناكل. Le premier restaurant غنخلي لكم السمية ديالو هنايا، اسمه بيلا فيستا. خدينا un plateau ها هو اللي فيه بزاف ديال les spécialités. راه كنتسناك غير تسالي دير. شتي؟ اوف، هادشي كامل تا هو غيولي اوف. غتعملوا واحد جوج ثلاثة هكذا وغيطير كلشي. Exactement. Alors غنخليه. هذا le dernier اللي غنجربوه، غنحلو على جوج. فلفله كبيرة عندها واحد couleur غريبه، والداخل دايرين الكفتة ودايرين معاها شي حاجة وقيله درا ولا le riz، كنظن le riz. كنخلي امين يجرب، يلا alors. Très très bon والله، franchement très très bon. ما عرفتش شنو هذا، واش le riz واش شي حاجة اخرى، mais le goût مخدوم. Note 10 على 10، ما يمكنش نحيد لهم حتى نص نقطه. صافي كلينا وشبعنا، ودابا الوقت ديالك. Shopping. غادي نديرو le tour ديال ال centre-ville، كاين البازارات وغادي نمشيو ناخدو des magnets، des souvenirs. البسالات بحال هاد البسالات هادو، غير ما يكونش شي حاجة كبيره، راه عندنا backpack عباد الله. عرفتي هاد الهضرة تنسمعها في كل voyage. كل voyage بال backpack. كل voyage يقول لي ما عندناش l'espace، عندنا l'espace. حيت في الاخر كتجي عندي كتقول لي انا عندي les sacs وعندي les produits، هاك عملها عندك في ال sac ديالك. ايوا انت sac خاوي، مالك؟ لا، عامر. عامر باش؟ بالتحرميات. عامر بحوايجي. شوفوا الاجواء ها انتم، دابا بدات كتغرب، ماشي كتغرب الشمس، بدات كتنقص شويه، donc on s'est dit c'est le bon moment نتحركوا. هذا عجبني، جاني زوين بزاف بزاف بزاف. شوف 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 ال détail، كل بوتيك عندها فيها des trucs واعرين الصراحه، زايدين شويه، جاوني على الاتراك في الزواق. هادو هما les assiettes، كل وحده كيفاش colorées، شوفوا كي دايرين، واو. حتى les magnets عندهم زوينين، شوف هادوك كاع بالحجره. الحجرات حتى هما واعرين الصراحه. هذيك اللي حجرات واعرين. ما بغات تدخل. فاش؟ هاد المكازه واعرة واعرة واعره. حيت انا راه كنحماق على هادشي. شوف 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 شوف. وهادي كاينه كاس واحد، انت بغيتي لا لا، غير كنشوف الزواق. صراحة franchement. زوينة. الدراري، انا هادشي عمري ما شفت بحالو، غادي نحطوها في الطبلة في باغي، عرفتي. دابا شيماء قالت لي غنزيدك cadeau d'anniversaire. شتي مهلا فيك، هذه عجبتني وهادي الصراحة. عجبتني وملي تا أنا. دار من دارها جات معاه. اي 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 اي، مشات. ناخذ حتى لشيماء باش ما يبقاش فيها الحال. صراحه. هذه عجباتني، زوينه، ودابا غنفتشوا عليها هنا باش نعرفوها شكون فيهم. خدينا كلشي داكشي اللي بغينا، donc خدينا les magnets، خدينا هذاك ال service ديال القهوة ديالهم. هذيك اللي صراحة غتبقى تصاوب لي فيها زوين. القهوة في الصباح. صافي، donc خصنا نفكروا ناخذوا قهوة ديالهم هنا نديهم معانا. ضروري، عشنا واحد وخديت القهوة بالطريبشات. C'est vrai، زوينة l'emballage ديالهم. خلصنا 170 مارك. اللي هي كدا و70 الاورو. Ouais، c'est شوفوا شنو كاين donc هنا. هنايا كاين هذاك الشيء ديال les cidres ديالهم، عندهم le كوم، هذا هو اللي حطيناه قبيلة مع القهوه. المهم وهنا باش كاين les كتحليو. desserts هما بوسنيا. انا ما عنديش مع الحلاوة انا je suis curieux بهذا. شنو هذاك اصلا؟ هذا هو ما عرفتش شنو، لوكم لوكم، ولكن le goût ديال الرمان. يلا خذ. هنا كتعرف راسك في un pays فيه la nature، ها عندهم la monnaie، كتلقى شي كل مرة شي animal bizarre. هنا عندنا هما hummingbirds، ها شي. ناري كون Oui. كان عندي l'espace. شي واعر. يا شي ربي واعر. كون عرفتي كون كان عندي l'espace. دابا انا حاجة واحدة اللي باقا باغا نشريها هو واحد الكتوبه عندهم ديال الجلد، بحال des blocs كتالف فيهم، نبقاو نكتبوا فيهم les scripts ديال les vlogs. حنا كاع ما كنسكريبتو. ما كنسكريبتي والو، راه كنتفلى. ناخذ واحد les blocs-notes ديال الجلد vraiment زوينين، نديرو mon journal intime باش ما يعصبني امين، باش نبقى نكتب في شكل. كتبقى تحلف عليا فيه وتقول والله انا عاودت درت له شي حاجه. You have books like with the leather books، with the cover with leather؟ No؟ Oh. ايوا. Thank you anyway. انا لقيت لك وقول لي ميرسي. الصراحة ها؟ ميرسي والله. هادو كتوبة بالجلد كيكونوا هكذا، كاينين اللي قدام، ها هو هذا، ها هو، زويونين بزاف، vraiment بزاف. اللي بغينا نشريوها كامل شرينا. غتقول لي غنشري شي حاجة اخرى، راه vraiment غادي صافي. نخليك هنا وغنهرب بالفان. صراحه. وغنتراسي. ناري كيتحلف عليا. صراحة دار معايا الخاطر والله، شريت كلشي. ايوا ما صافي. خاصني والو. Kalbimde koca bir boşluk. دابا غندوزو احنا بين الناس وغادي ندوزوكم تشوفوا اكبر monument مشهور في la Bosnie كاملة تقريبا. المهم من اشهر les monuments اللي كاينين في la Bosnie هو هذا، هذا le pont هذا. عاودوا لهم شوية l'histoire ولا لا؟ انت اللي حافظها. حنا في كل épisode غنعاودوا لكم شي histoire. دابا هذا le pont هذا تعاود كامل من جديد، هو تبنى هذه قرون وكان un symbole ديال la Bosnie. D'ailleurs السمية ديالو منها ما جا السمية ديال المدينه، مدينة سميتها موستار، و le pont هذا هو موستاري، ça veut dire en fait les gardiens ديال le pont. و en fait pendant la guerre ديال 1990، المهم التسعينات وبالضبط 93، il a été bombardé، ضربوه ب les bombes وتهرس entièrement. وهذه كانت un élément qui avait choqué le peuple ديال la Bosnie، ومن تما زادت شعلت مزيان الحرب الاهلية بينهم وبين la Croatie. L'UNESCO، ils ont décidé de reconstruire le pont باش يابيزيو les tensions، باش ما يبقاوش مدابزين، و finalement le pont يصالحهم من جديد. يعني هذا le pont هذا عامر، chargé ب l'histoire. وزائد على هذا الشيء هو ان les jeunes فاش كيكون الجو مزيان اش كيديروا؟ كينقزوا منه. ما فهمتش كيفاش يقدروا ينقزوا منه parce que tellement عالي. عالي بزاف. Mais normalement هادي c'est apparemment c'est une tradition عندهم هنايا. Voilà. Ça، je pense بحال كتقول à quel point t'es courageux، c'est un signe de courage et tout، زعما les mecs اللي les mecs كيعياقوا، كيخرجوا les muscles ديالهم، كيبقاو واقفين والناس كيصفقوا عليهم، voilà. ايوا يلا وريني. انا ماشي واعر، انا ماشي واعر. اللي غنقز لك من هنا، غنوريكم باش تحسوا. شوف، غنخرج، غنطولها وغادي تحسوا معايا ب le danger انك تنقز من لهنا. شوفوا معايا ها. With a sky that's dark. In the land of idols. والله حتى خديت هذا الفان هذا وما البسالات ديال شيماء، كتشوف غير ولات كتشوف بوصنه عامرة بهم الدراري. الصراحة والله. الا جيتو راه غتشبعوا التصاور، كيكونوا دائما حدا les endroits زوينين بحال دابا هذا le pont. صافي كتختار شنو باغي وكتصور، كتخلص ب la carte هي 3 اورو وصافي. mais زوينه، au moins تاخذ فوتو زوينه. يلاه شدنا هادشي. يلا. كتاخذ la photo، ايوا صافي كتخرج لك la photo، صافي كدير داك ال share، كت enregistrer ها et voilà. كتاخذ la photo ديالك. ورينا ورينا داك الشيء، راه غنلصقوهم هادو في الدار. اي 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 اي. زوينين. شي واعر هادشي والله. في هذا غيكون اخر stop ديالنا، وشنو غنديروا دابا؟ دابا غندوقوا كاع les desserts اللي عندهم، les spécialités. صافي غنعمروا الطابله ب les desserts، قهوة واحدة اخرى عاوتاني، وغن partager يو معاكم شنو شرينا تا هو. شو هادشي كي داير زويون. J'adore انا. كي جاك هادشي؟ انا اللي كنلقى هاد النهار في les endroits. الصراحة هاد النهار نهارك. Perfect, thank you. Magnifique صراحه. هنا. والله الا هاد النهار. انا واعر واعر. هاد النهار ما عرفتش شنو واقع لك. كيفاش ما عرفت شنو واقع لك؟ انا واعر. واش كتضحك عليا ولا شنو؟ ماشي tout le temps. ها البلاصة ديالي اللي جبتك ليها، شتي restaurant كولوك. كولوك ها هو، هذه هي سميه البلاصه، باين قديم. ها هما عندهم كل شيء الصراحه، عندهم الماكلة بحال اللي كلينا حنا، عاد كلينا راه ما يمكنش نعاودو ناكلو. هنا غنمشيو directement les desserts. Les desserts ها هما، هاد les parts شحال كبار. غنوري لكم بعدا اولا عاد تاكلوا معانا. خدينا كاع les desserts اللي في المنيو عندهم. En fait كنا غناخذوا واحد وجوج، مورا قلنا له عرفتي شنو، جبنا les desserts اللي عندك كاملين، وحده من كل حاجه. انا دابا غنقول لكم هذه اللي عارفها هي التفاحيه، ها هي التفاحيه، فيها التفاحة هذه لتحت marinée والفوق كاينه la crème، وهنا عندنا بقلاوه. بقلاوه هذه معروفه. هذا c'est un truc imprononçable، c'est un cake عامل بحال شي ستيك، انا وسختوها كيبان vraiment بحال شي ستيك. هادو حتى هما ما عرفنا شنو هما، بحال شي biscuit mariné فيه السكر حتى هو. Pendant que حنا كنشوفهم كينقزوا من تما، واو. والله الا واحد نقز. نقز، والله الا نقز من le pont. ديري شي واحد كتسمع حيت فرقعه. واو راه حماق. Bref غنقاد غادي ندوق لكم ال dessert ونقول لكم شنو هو احسن واحد باش ما تزرفوش، الا كانت شي وحده خايبة ما تاكلوهاش. ما تاكلوهاش، ما تشروهاش، voilà. انا كنظن غناكل كلشي. انت اصلا كتاكل كلشي. اول حاجة غنبدا بها واقيلا هي التفاحه. اي هي اخر وحده ما كنحملهاش. نبداو اخر وحده باش نبداو بهذا الستيك. يلا قطعنا ستيك، والله تتقول ستيك من داخلها. نشوفوا la réaction شيماء هي الاولى. حشومه عليك. حط ليه هنا، ايوا دير داك الشيء في الاول. شوف غادي نديروا النوبه، كل واحد غيدق واحد هو الاول. ويلي فيها التمر. فيها التمر، ما كيعجبكش التمر؟ وهي ما كيعجبكش التمر، ما كيعجبكش التفاح، اذا غتاكل غير هذا وصافي. ما عجبكش؟ فيها التمر، ما كيعجبنيش التمر. انا اذا غتعجبني، حيت انا وشيماء عندي الزهر صراحه، هي الحاجات اللي كيعجبوني بزاف هما اللي ما كيعجبوهاش نهائيا. وهكذا والله حتى زوين بالله. عرفت غيقول. انا غنعطيكم vraiment le goût ديالو لاش قريب. الناس اللي كيعرفوا الشاميه، الشامية كتشبه لهذه اللي كيبيعوها في باب الجامع، des fois كتكون imbibée ومعمره، كتشبه لها في le goût ديالها، غير هذه فيها le goût ديال التمر زايد. الصراحة ما كاينش ما احسن les desserts ديالنا والله. تكمل هذه. هذه راه باين انني غنساليها. صراحة انا ما عنديش مع ال dessert de manière générale، donc mais زوين. Mais on est là pour goûter، خصنا نجربوا كلشي، فوقاش حنا غنرجعوا. J'ai goûté، ها هي كملها. هذيك خليها لي، رجعها لبلاصتها تما. ها هي. ها هي خليها لي تما. صافي biscuit je pense غناكلها parce que كتبان ليا elle est normale. يلا زيد. ها هي شوفوا كي دايرة قد السخط. ها بسكويه ديالك، ها بسكويه ديالي، ها هي. المشكل j'espère ما يكونش العسل، حيت ما كيعجبنيش العسل عاوتاني. ايوا شنو كيعجبك؟ C'est pour ça ما كناكلش. لان لا هنا les desserts عندهم les desserts بحال ديال les Turcs، كيكونوا كاملين معسلين بزاف، فيهم السكر. ربي شحال sucré. Mais le goût ديالها زوين، تقول لي هذه le goût ماشي زوين راه ما يعجبنيش الحال. En fait بحال فيها c'est un biscuit. بسكوي واعر. فيه بزاف ديال السكر. هاد النهار ما نعسوش. قطعي الحلاوة الراس مع انايا هادشي بالعين، هادشي باش نزيد كيلوات. كيلوات، حنا ما جيناش هنا باش نديرو الريجيم. كانت قالت لي قبل ما نجيو هاد la semaine غندوزوها healthy. اش من healthy؟ هادي ها هي بقلاوه ولكن XXL. ها غنعطيك صغيرة حيت انت هي هذيك الصغيرة، انا عطيني غير عضيضه. والمهم انا حطها لك هنا وعض منها. انت كتاكل، انا غندير كندير dégustation وصافي. سبقتيني. ما تقولش لي، ما تقولش لي، ما تقولش لي. Sinon تخرجي اصلا انت فين ما كان شي لوز، شي كاوكاو، شي miel، شي تمر، هو راه تيحمق على انا كاع. كنقول لك هادي محال شي غتعطي لي منها شي حاجه. يلا. صافي، ما فيهاش المذاق. والله تا شوكيتيني بالله. فيها كل قريع. عامرة قرقاع. قرقاع والعسل. هادشي اللي كنحس انا شنو عجبني الصراحه. بسكويت. عندك هاد البسكوي هو الاول، بقلاوه هي الثانيه، حيت خصني نختار. ما صراحة نكذب عليكم، حتى حاجة ما عجبتني وما عرفتش، انا مانيش مع ال dessert، donc ما تاخذوش الراي ديالي، خذوا انا الراي ديال نعطيكم أمين. الراي ديالي في حيت classement. انا ما كان classement ها هو، انا نوريكم classement. هي بقلاوه، هذه هي الاولى احسنهم. finalement j'ai changé d'avis. الثانية هي هذه. قبل حتى ما ندوق هذه غنقول لكم الثالثة هي هذه، والرابعة هي التفاح. انا اصلا ما عندي لا مع التفاح ولا مع la crème. هاد la crème هذه ما عنديش معاها، التفاح ما عنديش معاه. وقولوا لنا الا جيتوا ولا كتعرفوا في هادشي، شرحوا لي. غتاكل شي حاجة ولا غتبقى كتفرج؟ ها؟ شوف، انا راه j'ai fait exprès نعطيك هادشي كامل اخويا باش انت تغلاض ونبقى انا زوينه. انا كلت هادشي كامل، راه vraiment غنمرضك، غتشعل فيا العافيه. En plus اكثر من هادشي اللي كتمرضني دابا. دار ما شتي والو. نار، الله يحفظ. عرفتي راه امين il est super méga actif، تعطي en plus الحلاوة ولا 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 ولا. المهم بارطاجينا معكم la vibe، سارينا، شفنا l'ancienne ville، كلينا في بلاصة زوينه، بارطاجينا معكم l'histoire ديال le pont صالح بين les Croates و les Bosniens، sinon ما كناش اصلا غنقدروا ندوزو من الحدود. شنو بقى لنا اخر؟ الماكلة بارطاجيناها معكم. Ah oui، بقى لنا ال unboxing. غنعطيك sac. قلنا نوريكم كم شنو ها هو. شرينا. نعطيك هذا ال sac هذا. بارك عليك. غتعمل un sac وانا غنعمل sac اخر. صافي. صافي. غنوريوكم داكشي اللي الصراحة خسرنا الفلوس، ما خسرناهمش بالقليل. Je pense شرينا شي 100 اورو. شي 100 وشي حاجة د الاورو، كثار. entre كثار. 100 و 120 اورو ديال les souvenirs. الكادوات كنشريو من راسنا حنا الكادوات، que des trucs de voyage. Alors attends نوريكم. اول حاجة شرينا هاد le set ديال القهوه، انا نوريكم. اي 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 اي. شرينا. من هنا كيبان. هذا التبصيل شو كي ديالهم. داير؟ لا، ما تخرجش. ما نخرجش. لا، ها انت ديرو غير خليهم هكذا، صافي. ديرو غير هكا، ها هو هادو. غطي راسك. الكيسان هذا ديال القهوة وهذا اللي كتحطوا فيه السكر مع الطبسيل ديالو. وهذا ما خديناهش غالي. شحال خديناه هذا؟ بص، خديناه بشي 10 اورو. خديناه بشي، لا كثار، كان بشي 15 اورو. 15 اورو آه. شنو عندك اخر تما في ال sac؟ ها؟ امين شرا الحلاوي، قلت لكم امين كيعجبو الحلاوي هذا. انا ما عرفتش واش غناكلو vraiment، غنستعملو بحال السكر. هما هكذا كيديروا له، كيقطعوا des carrés بحال اللي شفتوني كناكل القهوة قبيلاتي، وكيديروا لك فيه واحد العويده هذيك الصغيرة كتدخلو في القهوه، كتخليه يعطي الحلاوة ديالو. هذا باش عجبني انا، هو فيه العنب وفيه الرمان. صافي، هذا هو ال sac ديالك. هذا هو ال sac الاول. نعطيك ال sac الثاني. يلاه صافي، درتي ال sac الثاني، ندير ال sac الثالث. راه نشوف. انا عندي واحد الحاجة اللي غنوريها لكم finalement، وحده et c'est la meilleure. انا شريت هذا parce que كيحمقوني هاك، امين اللي لقاهم ليا صراحه. donc هذا زوين، راه كيتحل comme ça بحال هكذا. واو. شوف من الداخل كي داير. بحال داكشي ديال شحال. شحال هادي. هادي exactement، تعمل هكذا وتتسدو comme ça. امين خدا هذا، donc la version الصغيرة ديالو في ال marron، donc حتى هو pareil كيتحل من هنايا. شوفوا les détails. ديالي زوين. شوفوا les détails. هذا غنبدا فاش كنسافر كيجيني الالهام وداك الشيء باش نبقى نكتب des chansons في la guitare ولا نالف شي poème ولا شي حاجه، هذا نبقى نكتب فيها هو. كنت كنتخيل ان هادو غاليين، قلت غيقولوا لي شي 40 ولا اورو ولا شي حاجه. Les deux ما كاملاش 25 اورو. بجوج بيهم vraiment un vrai، tu vois. شوفوا les détails هنايا عاوتاني. Donc انا vraiment أنا عجبني عجبني بزاف. هذا. هادو هاد التخربيقات ديالي ديال كيعجبني اليد. ناخذ هادشي parce que هادو خيداهم من بالي، خيداهم كنجمع une collection، à chaque fois كنشري هادو كيعجبوني. امين خدا لي هاد la bague، فرحان نديرها دابا. خدا لي هادي هادي حجرة. حجره ديال بصح هادي. ديال هنا ديال الموسطاخ. و en plus par hasard غادي تجي زوينة مع هادي، donc la même couleur، شتيها؟ الصحة والله حتى جاتك فنة بالله. انا اختاريت له الصراحه، هادي عجباتني. والله حتى زوينة. ها شوفوا في هذاك الحجرة بحال داكشي ديال العثمانيين، غير هي مربعة. غادي غنديرها هنا، ها كي جات. حنا داروا les magnets، عجبتنا هادي parce que c'est différent. واعرة وجات بحال شي قليب. ها هي، ها comme un cœur، غنعلقوها في فريغو الا ما هرستهاش. هادي هي احسن حاجة اللي شرينا. ها شفتوا هادي، انا وشيماء مسافرين. Exactement، خديناها باش تبقى حيت حنا اول road trip du coup درناه ب camping-car هو هنايا، du coup بغينا نشريو هادي pour voilà faire la référence. انا دابا ça me donne envie نكريو شي camping-car قديم vraiment بحال هذا شي مره، الا مشينا شي استراليا ولا شي حاجه. Prochain sera ça الصراحه. En tout cas, on s'est amusé ولا on s'est pas amusé في هذه المدينه؟ صراحة on s'est amusé. انا عجبني الحال، امين دار ليا خاطري مسكين. شرا ليا des trucs، شرا ليا une bague، شرا بقى معايا كندور على الكتاب، كلينا كلشي. ما خلينا ما كلينا. انا بعدا غير السكاكر اللي كليت، لان اللي ما كتاكلوش شيماء ما كنحس باللي ما يمكنش نخليه. امين ما عندوش الضايع. ما كنعرفش شنو هو الضايع. امين خصو ياكل كلشي. واش tu recommandes هاد المدينة اللي جا la Bosnie؟ الصراحة je la recommande 1 milliard pour cent. الا جيتو la Bosnie وما درتوش هذه، ما تبقاوش تمشيو ديروا ال capitale. ال capitale راه فيها ما يدار. capitale راه ما غتعلم فيها والو. C'est ça، خصكم تشوفوا des trucs authentiques. Et صراحة موستار c'est à faire. عافاكم اجيو ديروها، ولا درتوها كتبوها لنا في commentaire، comme ça نعرفوا au moins voilà راه عجبتكم شي حاجه، on la recommande. وحنايا راه ما غاديش نوقفوا هنايا، راه هذا غير une étape. غدا ان شاء الله غنتحركوا finalement من la région هذه ديال موستار. C'est un nouveau pays. Un nouveau pays. Prochain épisode غادي نديوكم لبلاد جديده، donc الا ما بغيتوش تشوفوها هذا شغلكم، ويا بغيتو تشوفوها تابوناو، اكتيفيو les notifications باش يوصلكم باللي غيخرج le vlog ان شاء الله. Allez, on vous dit bye bye. يلا. Au prochain vlog. تشاو.